انا عيانه شويه، ضروني رجليا البارح. انا راه كنت مشدوده، راه عام وانا في الحبيب بيس عاد خرجت. نوضي جلسي، نوضي جلسي اختي، على زمقت جلسي. والله الا جالسه نيشان. ها نتايا كدير لاباس؟ علاش تجديتي؟ ايوا كتب عليا المكتب، خرجت نهار الخميس. وعلاش شدوك؟ ايوا شدوني، قالك دايره لهم التشهير و ديالاش هادشي؟ ايوا المهم كان عندي شي مشاكل مع عائله. واش كتعراي ولا شنو؟ ايوا كنا كنتعراو، نقول لك لا ما كنتش كنتعرى، كنت كنلبس لباس عريان. ايوا دابا بغيت نطلب منك واحد الطلبه الفقي، الله يرحم لك الوالدين. انا بناتي كاينين في الصحراء وبغيت نمشي نشوفهم وبغيتك تساعد معايا، الله يعطيك صحيحتك. فاش؟ باش مسخك الله. باش غنتساعد معاك؟ وتساعد مع اختك، راه عاد خرجت ما عنديش، ربي اللي عالم بيا. ما عندكش؟ والله. وبناتي كاينين في الصحراء في العيون. مالك الفقي؟ دابا انت ما طلعتيش باغا تزوجي؟ هو ما كرهتش شي ولد الناس، علاش لا؟ انا اصلا ما عنديش الراجل، راجلي مات الله يرحمه. ولا لقينا شي ولد الناس علاش لا؟ اللي قبل عليا وعلى ثلاثه ديال بناتي علاش لا؟ على راسي وعينيا. واش باغا تزوجي دابا ولا لا؟ نتزوج، واش انا كرهت؟ اش سميتك؟ سميتي فاطمه الزهراء وكنيتي الخلوفي. فاطمه الزهراء الخلوفي. حلوفي؟ الخلوفي. فشحال في عمرك؟ عمري 32 عام، 1992.